موسوسين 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 حتى هضيوك. نبداو دوكا؟ Oui. صح. معليش دقيقة نشوفي la voix. La voix. نشوفي la voix. زيد شوية هكا خويا. هكا؟ واه زيد شوية. قلت لي لعبوا ثلاث صحاب موسوسين. ايوا. وانا نلعب rôle تاع سفيان. نعم. هو سفيان يخدم clandestin. هي بدات. ماشي بغيت نسقسيك حاجة برك، puisque سفيان قاري، علاه يخدم clandestin؟ خاطرش دار علوم اجتماعية، sociologie. لا شعلة الدم. هكا؟ ايوا راك مليح. صحيت صاحبي. بغيت نسقسيك خويا، هذا ال casting تاعش؟ ال rôle تاع واحد موسوس. بديتو تفيلميو déjà. طفي طفي طفي، هم وحلبونا عفسه. قول طفي طفي، ما تبداوش حتى نقول لكم. السلام عليكم l'équipe، ça va لاباس؟ راكم ملاح؟ شاف سمحوا لي والله شوية retard، 2 heures لا غالب circulation، et puis كنت مع un autre tournage، j'avais pas le temps كاع. Ça va؟ ولا réalisateur. موسوس. بصح كيف موسوس؟ حقروه يتمشى وحده، ضربه كالو مي كان صغير. لا لا، موسوس من عند ربي. من عند ربي كيما حنا جزائريين. انا هو. السلام عليكم. صح اخو، اسمح لي ما نعرفكش parce que pourtant نعرف كاع les réalisateurs، خدمت مع les plus grands pratiquement في الجزائر. Bonjour, c'est pour le rôle de وحشية, n'est-ce pas؟ اه. بصح علاش سميتوها وحشية؟ Je trouve pas que c'est un beau prénom. علاه ما سميتوهاش كاتيا، ايمان، نسرين، لينا؟ ماشي انا، c'est le scénariste. Bon، ماذا بيا لو كان تهضر معاهم بعد ما يبدل لنا le prénom parce que ما عجبنيش بزاف. نتكل عليك. طلع بيا. كولي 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 زيدي كولي، ما كليتي والو كولي. علاش راكي تغني؟ ماشي هذا casting تاع la comédie musicale ولا كيفاش؟ تجديد خو. شوية. ها كريم خدام، الله يبارك خو. نعم معليش، الخدمة مع les jeunes، نعاونوا les jeunes، c'est pas grave. ايه كوميدي بصح ماشي musicale، هادي سيت كوم. هي انا تاني قلت شوف والله قلت باللي اللي كتب الاغنية ماشي كاع مخ، هذا مخ راكم شايفينه، هذا شغل حابس في طلعه، لا دخل في حي. شنو هذا؟ كولي كولي زيدي كولي، تاكل راسك وراس الشباب النهار اللي عرفناك في... وشنو هذا؟ فهمني برك. هذا dialogue، صاحبتك تريبوندي لك صح كتر خيرك مانيش جيعانه، dialogue. انا كي عيطت لي داك الشيء اللي تخدم عندكم شغل توسوست، جاي من الوهران هنايا ومع قالت لي كاين فيلم وكلشي يفوت في رمضان، شغل ما درتش confiance. فهمني، هذا التليفون ما نامنش فيه. لا لا احنا sérieux خويا، بصح مليح لي توسوس parce que même ال rôle تاع واحد موسوس. صح، حاجة مليحة. Même انا غادي نلعب لك واحد اللعب صاحبي، غادي ما تامنش عقلك، غادي الكاميرا تاعك غادي نقسمها لك، غادي تحسب شغل بريسلي تاع سينما. اسمع لي برك سي خدم، السيناريو هذا واش لعب زعما داخل؟ انت تلعب le rôle de تشي جيفارا، هو c'est un chanteur، بصح après يولي chanteur تاع راب، عنده un accent kabyle، ومن بعد يولي président تاع la CIA، و après يعاود يولي officier de police، لازم يحبس صاحبو parce que صاحبو براكا بونكا. اسمع لي صاحبي، ماشي عليك ماشي عليك، انا نضحك بس السيناريو هذا n'importe quoi، يخلط برك هو ويعطي العوار. شكون الاحمر اللي كتبوا هذا السيناريو؟ انا. مو مليح مليح، très bien، même ال français مكتوب مليح، خط واضح وكاع، يعطيكم الصحة خويا. الله باكي كي قلت لي هذاك rapide ما سمعتش، ما دخلوش بيا les idées، يعطيك الصحة. خويا ما فهمتش حاجة برك، puisque هذا السيت كوم قلت لي comique، normalement ما يلعبوش فيه des gens شابين قارين classe كيما انا. انا حبيت نقول لك حاجة، ماشي باش ندخل روحي في خدمتكم ولا، مع احتراماتي ليك كبيرة، normalement sitcom comique يلعبوا فيه des gens ماشي شابين، ماشي قارين، جايحين، بهالل، راك تعرف شغل، لا ما هو ماشي هذا. سيما خويا، ما شفتش Big Bang Theory؟ ها؟ بينج هذا ماشي شريط يجوز فيه شوية. بصح ماشي قلت لي سيت كوم. سيت كوم معناتها dialogue يضحك، وراكم شايفين الضحك. حبيت نعرف برك في كولي كولي زيدي زيدي كولي، هذا ضحك، هذا الضحك في barrage تاع بوسعادة. والله لا انتم fort، نقولها لكم انتم fort من الاخر. قول لي برك واش كاين في la scène en général ولا ندير لك سيناريو واحد يعني. Bon، في la scène تلقى روحك في الكوما، كاين زوج صحاب يقعدوا حداك تسموهم سفيان والاخضر. انت من تنوض من الكوما شغل يجيك الدموع، la sensibilité. Je vois، je vois. ما كاينش texte parce que بعثوا لي par mail، انا ال mail شوية راح لي انترنت وكاع، معليش تعطيني texte؟ اه كاين. بغيت غير نسقسيك خويا، زعما انا هكا ال rôle تاعي زعما شنلعب؟ ما فهمتش. انت تلعب entraîneur تاع football بصح تريني دراري صغار. اه تريني بزوز. Est-ce que انا عايش مع ما وبويا؟ واه. معليش خو، toute façon انا ما نسحقش ال texte. انا كيما نقول لك صحاب théâtre، le texte ce n'est qu'un prétexte، donc نقدر نلعب بلا texte facile صاحبي. ماشي بغيت نقول لك واحد الحاجه، des fois نتفرج واحد les films هكا، des fois يديروا بوه شغل من قسنطينه، مرته من عنابه، بنته قبيليه، الله يرحم غير شوية. زعما الا بغيت دير لي ما بويا من الوهران ولا معليش normal دير لي تيم كيما جانيتو. En fait ال personnage تاعك قاري بصح بهلول. اه c'est bien، وشنو ثاني؟ Bon، هو موسوس، هو اخته وحشية كي قط والفار، يضل يعس فيها، en même temps يحب يخلط بنات الناس. À un moment يولي بوليسي ولازم يحبس صاحبه خاطر صاحبه braqua بونكا، sauf كي يجي واحد ديناصور ياكلو، ومن بعد هو يولي cosmonaute، يطلع في la fusée ويطلع في السماء باش يسوفي l'Algérie. يعطيكم الصحة، هذه caméra cachée ومركت لكم و fort وشابة بزاف. برك المخرج معليش ندير dédicace ليما برك؟ تسقسيك برك، انا واش نلعب في سيتكم؟ غادي تلعبي الدور تاع بنت موسوسة حابة تولي star في الغنى، بصح عندها مشكل، ما عندهاش ثقة لا في روحها ولا في الرجال. D'ailleurs ال fiancé تاعها يموت، تقتلو étoile filante ولا انت تقتليه ب mitraillette، كاين deux versions. Bon, j'ai bien lu le scénario, عجبني tout, mais juste une petite question. علاش وحشية حبت تولي mécanicien؟ حنا حبينا نخرجوا من les clichés ونبينوا بلي المراة الجزائرية تقدر دير خدمة تاع الرجال كيما mécanicien. اه donc هذا sitcom politique؟ لا لا، sitcom comique. اه مالا انا ما قريتش مليح le scénario. يا جدو حسن، يا حمو، يا مراد خان، مركت لكم ويعطيكم الصحة. برك l'équipe، un petit dédicace لعجوز معليش؟ يما صحة فطورك. بيا شخصي اختي مالها مخرج راح زعف في بالي. مخرج هادي ارواح صاحبي. سفيان خويا، الاخبار؟ وقفتوا معايا، ça fait plaisir هاي. راك sûr ماشي caméra cachée؟ لا لا، سفيان حماشه تاني فوت casting، سقسيه. اه سفيان حماشه صاحبي تاوهرن، ما تقوليش برك يلعب rôle تاع حميد؟ لا لا، ال rôle تاع الاخضر. اه rôle تاع الاخضر. عباك والله غير عم بالي caméra cachée نروح وحدي، قريب جبتوني. معليش نسقسيك برك، l'étoile اللي قلت لي تقتل ال fiancé تاعها ومش عارفه شنو، راك تحكي عليا انا؟ تمعني عليا زعما؟ شوف، انا نقول لك حاجة، اول مرة في حياتكم تصيبوها، في حياتكم complet من اللي بديتوا اول مرة تصيبوها. انا نقول لك دوكا هز كل شيء وخرج وحبس ال casting، راك اخترت الحبة تاع الصح. صح، عاد غادي نخبطك بغنيه بهنديه، غادي تنخلع صغال هادي. راجل ولا مرأة؟ غادي نخبطك بمرأة معليش؟ سمحوا لي جماعة، ضحكت ما قدرتش، ça fait longtemps ما لعبتش هذو les rôles تاع. دقيقة برك، concentration الشيخ، 2 minutes، اسمح لي. الاخضر الاخضر وسفيان صحابي، راني نبكي. اسمح لي mais ماشي هكذا راني نشوفها. ماذا بيا شوية un peu plus d'émotion، des larmes، وبين لي الحساسية تاعك. الدموع وكاع هذوك الحكايات. Exactement. انا صاحبي انا ما نشوفش سيت كوم هكذا تاع الضحك والدموع، puis راجل يبكي عندنا على بالك يبان شغل شوية مراة وكاع، الشعب شوية موسوس. Déjà بابا يقول لك راك تبكي في التلفزيون، يتوسوس يقول لك. اه ما فيها والو، parce que نتوما ثلاثة اصحاب وانت تلعب فيهم le rôle تاع l'artiste، donc l'artiste pour moi شوية يكون عنده حساسية اكثر من الاخرين، يكون عنده une part de féminité يقدر يبينها. صندلي سلا سودا. اه ça y est، ça y est، ça y est، خلاص ما عندك ما تقول، بارطاجيتها sur فيسبوك، ça y est الناس بكل عارفه باللي راح نكون معاكم في سيتكم خلاص. اه فكرت حاجة، دقيقة بركه، حبيت نسقسيك، ديروا des jingles normalement؟ على بالناش لا نديرو ولا ما نديروش. شوف سي خدام ولا شنو هذا خدام ولا، شوف apparemment ما تعرفنيش، انا كمال عبدات تاع الكوستول. الضحك نحجينا هكذا كاع، حسبتني واقيلا جاي عيط الباهي رشدي يموتوا على البكا شفيقه كاع. انا صاحبي هذا les rôles c'est pas mon truc، jamais قصرناش كاع على صح ال cachet exactement شحال؟ معليش ندير coup de fil خفيف. خويا دير عليا دير عليا. شوف اسمع لي مليح، عمر ال vide كما يقولوا، وانا نزيد انا نعطي لك كلش من عندي. شوف نعطيك déjà واحدة، شوف بام بارا با بارا با با بام بارا با. اسمح لي سفيان خويا، انا ما نامنهمش هذو، تمسخر بيا. سيدي يحكي لي على fusée في سيتكوم، زيد شوية قال لي ديناصور يدور في سيتكوم، قال لي طلعوا القمر، تمسخر بيا سفيان. انا هذو الناس وسوسوني كاع déjà. سفيان خويا الاخضر خويا، وقفتوا معايا في وقت الشدة وانا ما عنديش خويا، انتم خوتي للابد، ما نقدرش نعيش بلا بكم. انا نحبكم يا خوتي، نحبكم. الشيخ وقيلا غلط في الحساب non؟ شوف دوك نعطيك، شوف وحده الراي تاعنا ما كاش اللي دارها كاع. ولا لا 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 طراطان، ولا لا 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 طراطان، ولا لا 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 طراطان. صندي يا ضرب ما عجبك والو. ايوا معليش. موسوسين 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 حتى هبلوا. موسوسين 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 حتى هبلوا. طلعوا وهبطوا حتى غرقوا، هضروا هضروا ما قالوا بالو. الناس تخدم والخوة تخمم، تبات تقلب طول الليل. وهادي كلمة هادي خزرة، حشيشة صغيرة ولا شجرة، درجة درجة لحقوا الهبال، سموهم الموسوسين. موسوسين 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 حتى هبلوا. موسوسين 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 موسوسين.